جاتو شكرا اليوم على كيف تيرفت ببرنامج كيو ماستر يبدأ. أو تختار البرنامج عادي الفوت يو بروجكت، تختاروا الحاجة اللي تبغوها. طبعا أنا أختار حجم اليوتيوب لأن على حسب إذا أنتوا كنتوا تدوروا بأيمن تختاروا 101. بعدين راح تختاروا الفيديو، راح تختاروا مثلا هذا الفيديو. أوكي خلي الصوت يشوف تتبعون. بعدين راح تضغطون على الفيديو بهذه الطريقة. بعدين راح تضغطون على السبيد أو السرعة اللي عندكم، سبيد أو السرعة. بعدين راح تضغطون إليه على 5.5. 5.5 هذا أحلى شيء عندي. شوفوا الحين يعني مرة حلو الصوت يطلع.